هذا البالون كنت تنسفه بزاف راح يطرطق، بصح كون تعطيه غير شوية نفس راح يغاردي la stabilité تاعه. La même chose il faut appliquer pour la motivation. La motivation كيما تنجم تكون مليحة تنجم تكون ماشي مليحة، ça dépend نتايا كيفاش تجيريها. La mauvaise gérance تاع la motivation اللي بزاف الناس يطيحوا في هذه الغلطة، هي في ال début يمد كاع شي عنده، ينفيستي كاع شي عنده في هذيك الحاجة اللي راه باغي يديرها ولا اللي راه motivé من جهتها، وهذه غلطه كبيرة يطيحوا فيها الناس، surtout الا كانت هذيك الحاجة فيها الفايدة وتحتاجها في حياتك، parce que راح تبدا او بعد تبدا تهود. نعطيك exemple، واحد جاته motivation باش يبدا يدير sport، في la semaine الاولى يخلص abonnement تاع la salle، يولي الصباح يبكر يجري، يعاود عشية يتريني، يعاود ياكل، ومن بعد يشري بروتين ومنه منه منه، صاي هنا راه في الاو بعد يبدا يهود. وهذه بزاف غلطه يطيحوا فيها الناس، غادي في الاولى غادي تكونسومي كاع هذيك l'énergie وهذيك la motivation، من بعد ça y est تكره، tu vas lâcher. Par contre باش تجيني مليح هاد la motivation خاصك تكونفرتيها، خاصك تحولها ل discipline، خاصك تردها une discipline. الا راك motivé باش دير sport ردها une discipline، قال غادي كل يوم نبدا par exemple نص ساعة، نص ساعة خاصك ديرها بالصفة عليك، ماشي تروح malgré que عندك la motivation دير plus، non، toujours garder le programme تاعك، garder la discipline تاعك باش تبقى لك la durée، ça y est توالفها، تولي كيما نقولوا mode de vie تاعك، تولي نمط حياة. Parce que غادي لا في الاول خرجت كاع عندك غادي تكره، tu vas lâcher tout.